ازيك يا صاحبي؟ عامل ايه؟ وحشني والله. بص النهارده جاي لك بفكره فيديو اللي هي كالاتي: ازاي تعمل فلوس من الفريلانس وانت ما عندكش اي خبره. مش رايح اقول لك اتعلم حاجه، ولا جاي اقول لك هتعمل 20 دولار، انا جاي اقول لك تعمل فلوس ازاي بقى وانت ما عندكش خبره. ده اللي هتعرفه معايا النهارده. روح حضر كوبايه الشاي بتاعتك، اعمل لايك، اشتراك، ظبط الدنيا كده زي ما انا بظبطك وتعالى لي. بص يا حبيبي، انت بتحب فكره السمسره، انت دخلت على تاجر قبل كده، بما انك شفتني فانت اكيد عارف السلسله بتاعت التاجر اللي كنت عاملها. انت عاجبك فكره السمسره وانك تاخد من هنا تودي هنا. تعالى بقى اعرفك يعني ايه اول فريلانس. تعالى. الفريلانس بكل اختصار هو ان انت بيبقى عندك احتياج لخدمه، ففي حد بيعرف يقدم لك الخدمه دي عن بعد. انت مثلا محتاج تعمل تصميمات، محتاج تعمل مونتاج، محتاج تعمل تسويق، في حد عن بعد هيعرف يعمل لك الحوار ده، فده اسمه فريلانسر بيقدم لك الخدمه دي. فالخدمه دي تندرج تحت مهنه الفريلانس. ده كده الفريلانس. ايه بقى يا عم يوسف اللي احنا هنقدمه واحنا ما عندناش خبره؟ بص يا حبيبي، انت قبل اي حاجه اللي انت هتعمله كله هتخش تعمل حسابات على مواقع الفريلانس. انت داخل تقدم خدمات، اختار لك نيتش، يعني اختار لك حاجه انت عايز تشتغل فيها، سواء مونتاج، سواء تصميم، تسويق. اختار حاجه انت عارف او انت حاسس ان انت ميال لها شويه، فاهم؟ عشان انت برضه لازم مهما كان لازم يكون عندك خلفيه بسيطه عنها وكده. انت تمام. ايه بقى اللي احنا جايين نتكلم فيه؟ والله بص، يوسف مثلا عايز ايه؟ يشتغل في المجال ده وهو ما عندوش خبره، يشتغل في فريلانس وما عندوش خبره. والله يوسف قعد يفكر مع نفسه شويه، قال لك انا هشتغل في المونتاج. طب انا ما بعرفش اعمل مونتاج، بس عندي الولا علي صاحبي بيعرف يعمل مونتاج، ما اجي استغل انا الحوار ده. راح يوسف داخل تك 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 عامل حسابات على ايه؟ مواقع الفريلانس. انا بشرح لك بكل اختصار. راح يوسف داخل عامل حساب على مواقع الفريلانس ان هو ايه؟ مونتير. ابتدى يقدم على الشغل اتقبل معاه، دخل له عميل. والله العميل دلوقتي اتفق هو ويوسف ان هو يعمل له فيديو مدته 10 دقائق ب 20 دولار. هيجي يوسف يقوم قايل له تمام، يقوم يوسف اخد الفيديو بعته لمين؟ لعلي صاحبه. مش شرط يكون علي صاحبه، ممكن يكون واحد من فيسبوك جايبه فريلانسر حر. بص يا علي، اعمل لي الفيديو ده وهديك فيه 10 دولار. بقيت انا ايه؟ اخد 10 دولار بتاعتي. علي عمل لي الفيديو، اخد الفيديو مديه لمين؟ مديه للعميل اللي طلبه مني، سواء مثلا من الموقع ده او الموقع ده. مديهوله خلاص، مديهوله حلو تمام. اديني 20 دولار، خد يا علي ال 10 دولار بتاعتي. كده انا عملت قد ايه؟ عملت 10 دولار يا عم، بحسبه بسيطه جدا، حسبه بسيطه جدا. مفيش 10 دولار على فكره، عشان نبقى الكلام ده في فيديوهات الشورت، فاهمني؟ لكن لو انت تتعامل مع الاجانب، طبعا النبي كده اقل حاجه خالص، اقل حاجه خالص 50 دولار. ده كده بسم الله الرحمن الرحيم. فانت 25 والراجل الثاني 25، انت 30 وهو 20، دي حاجه بتاعتك. ده كده ايه الموضوع وبكل اختصار. طب تبدا منين؟ بص يا صاحبي، انا بالنسبه لي لما فكرت كنت اعمل حاجه زي كده كانت من بالظبط من 3 سنين. كان حوار كان في البوسترات الاعلانيه بتاعت الجرافيك. يعني انا كنت داخل ان انا جرافيك ديزاينر وبتاع. المهم ايه، دخلت عملت حساب على فايفر، حلو، عملت حساب على 5. المهم دخلت على فايفر، رحت مقدم ان انا ايه؟ جرافيك ديزاينر وبتاع. خلاص انا كده دنيتي جميله. ابتديت ان انا اقدم على شغل، او ما كنتش بقدم لان فايفر ما فيهوش تقديم على شغل، او في حته انك تقدم على شغل دي صعبه شويه، ما بتمشيش في فايفر كتير. ابتديت ان انا انزل صور، كانت صور وهميه الصراحه، يعني ما كانتش بتاعتي. كنت بنزل صور لبوسترات اعلانيه، اللي هو البوسترات اللي بتتعرض قدامك وانت في في الفيس. فابتديت انزل ان انا صور. فاول طلب جالي كان عامل كام؟ كان عامل 30 دولار. كان مطلوب مني فيه 4 بوسترات ب 30 دولار. الناس اللي اشتغلت على فايفر على فكره اتاكد الكلام ده، لان كان ساعتها 30 دولار متثبته على 4 بوسترات. يعني الاربع بوسترات كانت ساعتها في وقتها من 3 سنين ب 30 دولار. فاخدت انا الشغلانه من هنا، رحت داخل فين؟ على موقع خمسات. طلبت واحد من هناك في موقع خمسات، الله يمسيه بالخير، كان اسمه حسام الجبلي. المهم ايه، دخلت اتكلمت معاه، كان شخص فرفوش يعني. بعد كل ده انا خدت الطلب من فايفر ب 30، حسام خد مني كام؟ حسام خد مني 20. كانت اول 10 دولار اعملها من حوار السمسره ده. فدي كده ايه الفكره بكل اختصار. لو عايز تقلدني ممكن تبدا من هنا، يعني هي الحته دي ممكن تبدا منها. دي كده فكره الفيديو باختصار. عايزين نتكلم عنها بقى في كورس تفصيلي، دي ان شاء الله ممكن نعملوها قدام، بس لو طلبتوها مني. الحوار كله زي ما بقول لك، انت بتاخد واحد عايز خدمه من هنا، تديها اللي بيعرف يعمل خدمه هنا، وبتاخد انتوا منا نسبه في النص، بمعنى اصح وبكل البلديه كده ده سمسار. بس ده اللي اقدر اقوله. طيب الناس بقى اللي طلبت مني فكره فيديوهات او الكلام ده كله، والله انا مش ناسيكم، سامحوني، بس انا والله مش ناسيكم. بس زي ما انتم شايفين انا تعبان ومش هينفع اقدر ومش هقدر اطلع اتكلم معاكم فيها دلوقتي خالص. فاتمنى انك تكونوا، لو انت لسه اول مره تشوفني، تشترك في القناه، تعمل لايك، خش دار في الفيديو القديمه. يلا اشوف وشك بخير الفيديو اللي جاي. سلام.